وافتح. رح نقرفص ونشوف ردة لك من فعلك. علي كل واحد. يعني انا وعلي واحد. واحد. نحن حتى هدول مني ومن ماما ومن نوار كلياتنا. شكرا شكرا. بس منه. والله يا مريم طلبت عذر من المانيا. صار إن شاء الله يعجبك. عطر ونوار اول نوار عطر صح. قبل اسبوع. جاية خدي بعد. شو بتحس رح نكون جايبين لك مثلا؟ هلا هي مبين شو. ايه صح. واو. واو. بسم الله بسم الله. خدي بعد. واو واو كثير حلو والله. حلو كثير. والله كثير. بتحس ما بتلبس كلها شوزات وبيضة إيه، صح؟ كثير حلو صح. والله فخ اعطيك وبيسان يعني نقته معي صراحة مش لحالي يعني. خيار حلو. يعني هيدا الذوق ذوق بيسو كمان. حلو والله كثير شكراً، هذا بيطلع شكراً. بجنن. الشهر يعني. والله احلى هدية لعيونك. افتحها بحب اصلا. الله الله يا الفخامة، بي اهم شيء بي. اهم شيء بي. اهم شيء. هيدي ماركة بال من نفس والله ال shoes. كثير حلو، شكرا شكرا. مبروك يا عمري، عقبال ما افرح فيكم. يلا دور دور هديتي، دور هديتي. شوفكم عرسان. وهيدي هيدي مش من قيمتك الوردي طلبناها ليكو حد هيدي قديش. لا لا والله كثير حلوة، شكرا. هدول الوردة صاروا 210. 210 لا 215، عملنا عرفة 15. ايه ما ايه يلا هلا دور بيسان. شوف دور بيسان هديتي، يلا. رح تتفاجئ اصلا ما رح تحس. ايه هاي كرة قدم، وهي شنطة عشان لما تروح على النادي. واو واو واو، شوف الذوق، شوف شو لسه لسه ما هالفخامة خلصوا. بيسو. نار جنين، انت شوفي لو انا بقدر بمشي كنا جبنا نص المول. يلا يلا شيلوا، ايه شيلوا شيلوا. لا ما لقيت صراحة، بس جبت لك طقم وجراب. ما لقيت بس لقينا واحد لابسه. هذا عرفت. بس هذا كثير عجبني. على اللبس هذا بيصفي. عجبني. بلا بدون ما يكون عليه شعار نادي محدد يعني. او الطابة تبعها. خلاص في ملعب بصير نلعب. ايه خلاص. هي ست كامل مع الطابة نفس اللون مع الشنطة. وافتح هون لا كمان. كافي، لا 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 والله حالي. بدك افتح. لا والله كثير. يلا. اول شيء هاي. هاي هاي كمان للنادي لحتى تكون مكتمل مكتمل الست كله. عشان يكتمل الست. قال حتى جرابات جبت لك. تنزل على النادي. اسمع حتى كنا عم نجيب كفوف بس ما لقينا الكفوف اللي لازمه كمان. بس كلهم حلوين. هلا شوف هيدي. كثير هدول، بتعرفي شو؟ هدول احلى هدايا يلي بحبوا. شو متوقع؟ باللي ايدك اجمل هاي شيء. شو متوقع؟ بوت كرة، بوت كرة. شو بوت كرة؟ قدم. الله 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 الله. شوف شوف هن بيجوا مع بعضهم كلهم. شو حلو؟ قد ايه حلو. واو. صح؟ CR7. هلا بس تضيعي لك بيسان. والله ما بعرف. صعب بس تضيعيه، شو بدك يصير ايه بالكرة. ايه بالضبط. لا وليكي شو جايبه البوطل فيه جرابات وهدول يعني. ايه ايه عارفين شو لازم. ايه الله عليك. ما بنقبل اذا ما لبستوا كله. متأكد حاسس جبناه. ضيق شوي انا. لا لا تمام. عادي بيجيب الله يعين الحارس بس. فيك تبدله. وشوفي شو ابيض ابيض. انا محمود هديتك وسام احلى هديه. والله تفوز تفوز على كل الهدايا. okay كل عيد ميلاد. فازت. محمود، هدية مريم احلى ولا؟